بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. النهارده يا جماعة من قلب المكان يا جماعة اللي احنا بندهن فيه وبنشطب فيه شغلنا لله الحمد. زي ما انتم شايفين يا جماعة الشغل، زي ما انتم شايفينه كله قدامكم اهوت. دي أوضة نوم يا جماعة مودرن، بس حاجة بقى شغل هاند ميد، شغل يدوي. الحمد لله يا جماعة احنا متمسكين بالشغل المكبوس، الشغل الزان. الحمد لله يا جماعة. عايز تتفرج على الشغل ده وهو خشب قبل الدهان، خش عندي على القناه يا جماعه وهتتفرج وهتشوف الخشب عامل ازاي. الحمد لله ما بنشتغلش بالكونتر ولا بدي ام اف ولا بالخشب المصنع نهائي، كل خشبنا كله خشب طبيعي. الحمد لله يا جماعه متمسكين بالخشب الطبيعي عشان نعمل اعلى جوده واعلى خامات. وزي ما انتم شايفين الشغل قدام حضراتكم بيتكلم عن نفسه. دي طبعا اوضه نوم مودرن يا جماعه امريكي، زي ما انتم شايفين معموله ازاز شات فريزر، معموله بالشكل ده، الواطي لون والعالي لون يا جماعه. حاجه بسم الله ما شاء الله جميله، ربنا يبارك لصاحبها. اخويا الاستاذ محمد بدر ان شاء الله يا جماعه تسلم وريحه الاسماعيليه ان شاء الله. طبعا دي اوضه نوم يا جماعه مكونه من تسريح واثنين كومودين وواحد اثنين كومود وواحد سرير وواحد دولاب. تمام يا شباب؟ اتكلمنا كتير، هشرح لحضراتكم كل حاجه لها علاقه باوضه النوم دي خطوه بخطوه، بس بعد الانترو. لو انت لسه معايا ما تتعبش اخوك بالقناه، ادعم اخوك بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. انترو سريع ونرجع مع بعض تاني، يلا بينا. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما انتم شايفين يا جماعه انا قلت لحضراتكم دي اوضه نوم كامله، تسريحه زي ما انتم شايفين، واحد باف، اثنين كومود. زي ما انتم شايفين يا جماعه السرير 160 ميكانيزم مسحرات، وزي ما انت شايف ده الدولاب المدادات بتاعته والسحرات وكل حاجه موجوده. ابتدي بقى افرجكم يا جماعه على الجمال والحلويات، يلا بينا. زي ما انتم شايفين يا جماعه الدولاب 3 غرفه، حاجه يا جماعه زي ما انتم شايفين هو الشغل بيتكلم عن نفسه. نفتح يا جماعه الضرفه بتاعتنا الاولى بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طبعا المجر بتاعتنا ما بنشتغلش الا مجر الماني. طبعا يا جماعه القلب بتاعنا على لونه، ما بنشتغلش يا جماعه، ما بنلزقش القلب قشره. ليه؟ لان لما الزق القلب قشره يا جماعه انا بقلق على طول. لزق القلب قشره ليه؟ اكيد في حاجه. في ناس بتلزق القلب قشره لان ما بيبقاش في ضمير وبيعملوه فايبر، والناس بتفرح بالسعر يا جماعه، بيبقى شغل تعبان وشغل ورق. زي ما انتم شايفين الشغل ده يا جماعه شغل مكبوس ابلكاش درجه اولى فنلندي. زي ما انتم شايفين ارفف، اثنين رف، واحد شماعه للحاجات الطويله. ماشي؟ نقفل يا جماعه ده اول ضرفه، تمام؟ نفتح تاني ضرفه الوسطانيه، نفتحها بالشكل ده زي ما انتم شايفين، تمام؟ بس انا بقى مالكش في التركه الايه؟ الساعه. طبعا ده يا جماعه استانلس، تمام؟ ملزوق، بس احنا طبعا بنشيل الاستانلس ده عند الزبون، ولا انا مش هزعلكم وافتحه لكم دلوقتي قدام حضراتكم اهو. بص الجمال واسمع الصوت، احلى حاجه على قلبي يا جماعه لما باجي اشيل الاستانلس كده. تمام؟ ما شلنا الاستانلس نشيل التاني طبعا بالشكل ده اهو. بص زي ما انتم شايفين يا جماعه شلنا الاستانلس وكل حاجه زي الفل، تمام؟ بصوا يا جماعه انا اوريكم الضرفه الطرفانيه، اوريكم بقى الضرفه الوسطانيه. نفتح بالشكل ده يا شباب. عندك بقى كلها ارفف، يعني حط اللي نفسك فيه كله، اللي انت عايزه كله حطه في قلبك. عندك ادي رف، ادي الثاني، ادي الثالث، ادي الرابع، ادي الخامس، وعندك اثنين درج زي ما انتم شايفين، اثنين درج. تعالى كده قرب معايا كده واوريهم الجمال. بص يا باشا قلب الدرج عامل ازاي. لله الحمد يا جماعه، قلب الدرج والشغل بيتكلم عن نفسه اهو. طبعا يا جماعه شغلنا كله طبيعي، شغلنا كله الحمد لله طبيعي. زي ما انتم شايفين الارفف اهيت، لان طبعا الست هانم دايما بتحب الارفف الكتير عشان تحط فيها اللي هي عايزاه كله. تمام؟ نقفل الضرفه بتاعتنا دي يا جماعه ونفتح الضرفه اللي بعدها. نفتح الضرفه دي طبعا زي ما انتم شايفين اهي. طبعا يا شباب زي ما انتم شايفين رف برضو للخزين، وادي رف وكمان رف، ودي شماعه بقى للبناطيل والجواكت والحاجات بتاعته. دي طبعا انتم داخليه، وزي ما انتم شايفين التقسيمه جميله وخشب طبيعي زي ما قلت لحضراتكم زي ما انتم شايفين. نقفل تاني يا جماعه الدولاب بتاعنا بالشكل ده، تمام؟ نقفل الضرفه كده
بكده انا وريتكم الدولاب. نيجي بقى نشوف الايه السرير والاثنين كومود زي ما انتم شايفين. طبعا يا جماعه الكومودينو بتاعنا زي ما انتم شايفين، ادي اول دور تمام، وادي تاني دور زي ما انتم شايفين. الادراج قدامكم يا جماعه حاجه جميله وحاجه ممتازه، الشغل كله قدام حضراتكم بيتكلم عن نفسه. نقفل كده، ده اول كومودينو. ادي تاني كومودينو يا شباب اهوت، نفس الدور ده برضه دور ماشي، وادي الدرج التاني زي ما انتم شايفين، درجين زي ما انتم شايفين الشكل الجمالي، معمول ازاز طبعا شاط ليزر، حاجه يا جماعه موديل جرائيق والكلام ده. طبعا الاوضه دي يا جماعه هتبان جمالها وشياكتها لما تبقى في المكان طبعا يكون نضيف ويكون متشطب سيراميك وتشطيب الشقه، طبعا بيبقى بينطق الشغلانه. الحمد لله الشغلانه في مكان زي ده وبالشكل الجميل ده الحمد لله حاجه محترمه جدا. نيجي بقى للتسريحه يا جماعه التريل، زي ما انت شايف التسريحه يا جماعه شكلها جميل وممتازه وحاجه راقيه جدا زي ما انت شايف. ده طبعا بيتفتح بالشكل ده اهو. طبعا حط بقى كريماتك وبرفاناتك والحاجات اللي نفسك فيها كلها بنفس المره، ودي برضو بتتفتح بنفس الشكل، بس طبعا يكمن الكومودينو جنبها مش هنعرف نفتحها زي ما انتم شايفين يا جماعه. طبعا حط برفاناتك وحط اللي نفسك فيه كله وما تقلقش على اي حاجه خالص تمام. نيجي هنا برضو يا جماعه، ده دور الاكسسوارات بقى بتاع الست هانم اللي هي نفسها فيه كله تحطه في المكان ده. طبعا متقسم التقسيمه اللي انتم شايفينها دي اللي هي عايزاه كله تحطه تمام. نقفل يا شباب زي ما انتم شايفين ونفتح الضرفه دي. دي ضرفه طبعا سوفت كلوز، ادي رف وادي رف ماشي. نقفل الضرفه طبعا سوفت كلوز زي ما انتم شايفين، وادي الضرفه الثانيه نفس الوضع يا جماعه سوفت كلوز بالشكل ده، وادي درج تمام. ادي الثاني ادي الثالث. بص يا باشا قلب الدرج عامل ازاي، الحمد لله يا جماعه شغل على اعلى مستوى، حاجه الحمد لله. خشب طبيعي، ما نشتغلش يا جماعه الا بالخشب الطبيعي، كل شغلنا الحمد لله خشب طبيعي، ما بندخلش دي ام اف ولا كونتر ولا الكلمات دي نهائي نهائي يا جماعه. وبكده اكون فرجتكم على اوضه النوم كامله، وبكده يا جماعه يكون الفيديو بتاعنا خلص. يا ريت لو عجبكم الشغل او عجبكم المنتجات اللي احنا بنقدمها يا ريت تدعموني باللايك، الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس. واوعوا تنسوا ان ابو غابه ملك الاماكن السريه في مصر والوطن العربي لله الحمد. عايز تعرف اللي انا بقوله ده صح ولا لا؟ خش عندي في القناه واتفرج يا باشا على الشغل والحاجات والاماكن السريه اللي احنا بنقدمها. لله الحمد يا جماعه بنعمل اعلى افكار واعلى اماكن في الدنيا. ابو غابه الرصاص الراقي يا بخته اللي شغل ابو غابه هيكون من بخته. سلام.